Bonjour, sur cette vidéo, on va faire l'étude d'un transformateur triphasé couplé en étoile au primaire et en zigzag au secondaire. On va voir le schéma de couplage des enroulements, comment les enroulements sont couplés, le rapport de transformation, comment calculer le rapport de transformation en fonction du nombre de spires, le diagramme vectoriel, l'indice horaire, la désignation et l'intérêt de ce couplage zigzag au secondaire, ça veut dire l'avantage et l'inconvénient. Alors, pour un transformateur couplé en étoile au primaire et en zigzag au secondaire. Le montage étoile, le couplage étoile, vous avez déjà vu le couplage étoile dans la main. Par contre, le couplage zigzag, on trouve deux enroulements. Il y a deux enroulements au niveau du secondaire, deux bobines. On alimente, on fait كنخرجوا غير les bornes في la plaque à borne. غير هادو هذه la borne A, la borne B, la borne C. اي بالنسبه للبوان نوتر تيكون هذا غير اكزامبل ديال الكوبلاج، غادي يكون هذا هو البوان نوتر هو هذا. غادي نديرو اون فا غولي هاد لي بورن باش بور كونستيتي لو بوان نوتر. بور ان كوبلاج زيكزاك كتلقى لو سكوندير، لا فاز دو سكوندير il est constitué de deux bobines، ولكن ماشي لي بوبين اللي كاينين في نفس لا كولون. اون بوبين دو بوبين كاينين في دي كولون ديفيرونت، كيسكو سا فو دير؟ سا فو دير بالنسبه باغ اكزومبل لا فاز، هاد لا فاز الاولى في ترانسفورماتور غادي يكون فيها هاد لابوبين هادي مع هاد لابوبين هادي. دونك اون فا غولي هاد لابورن مع هاد لابورن هادي. لا ميم شوز بور هنايا لا دوزيام فاز غادي يكون فيها هاد لابوبين مع هاد لابوبين، يعني دو بوبين كاينين في دي كولون ديفيرونت، وهذا هو يعني غنولي هاد لابورن مع هاد لابورن. وهاد لابورن عاوتاني هاد لا تروازيام فاز في السكوندير، حيت هاد المره هاد لي فاز مبقاش فيهم اون سول بوبين، غيولي فيهم دو بوبين. يعني هاد لابورن هادي غنليها مع هادي. دونك فيها جوج ديال لي بوبين كاينين في دي كولون ديفيرونت. بالنسبه للرابور دو ترانسفورماسيون، الرابور دو ترانسفورماسيون اون فونكسيون دو نومبر دو سبير باش نحسبوه. سيبوزون عندي ان سبير او نيفو دو بريمير، فهاد لا بوبين فيها ان دو سبير في السكوندير، هادي حتى هي ان دو سبير، حيت في السكوندير كنستعملوا لي نومبر دو سبير بزاف، ماشي ايكونوميك. دونك هنا بالنسبه للرابور دو ترانسفورماسيون، باش نحسب الرابور دو ترانسفورماسيون عندي هنا قبل ما نحسب الرابور دو ترانسفورماسيون اون دوا ديتيرميني ايدونتيفي لي طونسيون او بورن دي زونرولمون. يعني هاد لا طونسيون شنو هي؟ داكور. دونك هنا غادي نطراسي هاد لي طونسيون هادو. هاد لا طونسيون سي في ا ماجيسكول، لا طونسيون سامبل او بريمير في ا، وهادي في بي، وهادي في سي ماجيسكول. لا ميم شوز بور هنايا بالنسبه لهاد السكوندير. غنوليو غنسمي هادي، غنسميها نسميهم شي سميات لي ديفيرون. هاد لا طونسيون هادي ما كايناش بين النوتر باش نسميها لا طونسيون سامبل، كاينه غير عباره ديال هاد لا بوبين. هادي في ا 1، هادي نسميها في ا 2، هادو نسميوهم في ا 2، في ا 2. هادي في بي 2، وهنايا في سي 2. داكوغ. دونك بالنسبه هنايا كمل هادو، هادي في بي 1، وعندي هنايا في سي 1. دونك هاد الاولين كنسميوهم لانديس 1 في ا 1 انسي دو سويت. بالنسبه لا طونسيون سامبل، لا طونسيون هنايا لا طونسيون سامبل راه ماشي هاد في ا ماشي لا طونسيون سامبل. لا طونسيون سامبل هي لا طونسيون اونتر لو بوين ا، يعني هاد لا بورن ا اي لو بوين نوتر، هذا هو النوتر عندنا، راه هاد البوين هذا هو النوتر. دونك لو بوتونسيال بين النوتر مع لو بوتونسيال بين ا لو بورن ا هي لا طونسيون سامبل او سكوندير، ديك في بوتي ا. في بوتي ا اللي غادي ندير الديفازاج، نحدد الديفازاج بينها وبين في ا باش نحدد لانديس ا. دونك هاد لا طونسيون هادي في ا هي لا طونسيون سامبل او سكوندير. اكوا ايغال لا طونسيون في بالنسبه في لا بروميير كولون. غادي ديما ملي كنبغي نحسب لا رابور دو ترانسفورماسيون غندير لي زيكواسيون ديال لي كولون، ايكواسيون ديال في لي كولون. بالنسبه للكولون 1 لا بروميير كولون، شنو لا غولاسيون بين في ا 1 و في ا ماجيسكيل؟ عندي في هنايا في ا
يعني في لا بروميير كولون في لا كولون نيميرو 2. شوفوا حتى في لا كولون نيميرو 2 حيت كتكون واحد بحال دابا هاد الفاز هادي فيها واحد البوبين في لا بروميير كولون فيها واحد البوبين في لا دوزيام كولون. دونك في ا 1 في ا هنايا هاد عندنا لو نومبر دو سبير ان 2 هنايا عندنا ان 1 هنايا لا طونسيون هنايا في ا 1 لا طونسيون هنايا في ا بيناتهم لو رابور. شنو لو رابور دي سبير هاد لا طونسيون مع هاد لا طونسيون بيناتهم لو رابور دي سبير ديال لي بوبين كيما كنديرو ديما. دونك عندي في ا 1 في ا 1 نديرو حتى بلي كومبلكس حيت غادي نحتاجو حيت غنولي نحتاجهم باش نحسب حيت هنايا كاين ديفازاج بين لي طونسيون في لي كولون. في ا 1 اش كتساوي ان 2 سور ان 1 ان 2 سور ان 1 لو رابور فوا هاد في ا 1 فوا في ا زعما في ا ماجيسكول اون كومبلكس. دونك عندي هنايا اشنو درت بحال قلت بحال درت الرابور شنو هو لا طونسيون في السكوندير نقسمو على طونسيون في البريمير في ا 1 على في ا ايكال ان 2 سور هادشي اللي درنا ما درنا حتى حاجه. دونك في بي شحال كتساوي في بي هادي في ا 1 غنحدد هاد في بي 2 علاش حيت لافاز راه فيها هادي وهادي دونك غادي نحدد في بي 2. في بي 2 شحال كتساوي عندي لو نومبر دو سبير هنايا حتى هو ان 2 راه كلشي هادو ان 2 ان 2 المهم ان 2 سور ان 1 ان 2 سور ان 1 سيت فواسي فوا في بي. دونك هادو هما لي زيكواسيون في لي كولون هادو هما لي زيكواسيون في لي كولون. الرابور دو ترانسفورماسيون ام اصلا شحال كيساوي لا ريلاسيون ديالو اللي خصكم تعقلوا عليها بزاف كيساوي لا طونسيون لا فالور افيكاس دو لا طونسيون composée, la tension composée ou secondaire sur la valeur efficace de la tension primaire, la valeur efficace de la tension primaire, I A B majuscule. Alors, بالنسبة لهاد U A B شحال كيساوي en fonction de VA هادي au second temps VA la tension au secondaire simple وهادي la tension au secondaire composée بيناتهم racine 3 de système triphasé. Donc égale racine 3 fois VA sur UAB. عندي هنايا في ا وعندي هنايا يو ا بي. هاد في ا فين منين il dépend de quoi il dépend de في ا 1 ياك اي في بي 2 علاش حيت لافاز راه فيها هاد البوبين مع هاد البوبين. انا غنرسم لافاز باش تبان مزيان. دونك عندي هنايا لا بورن ا هي هاد لابوبين هي هادي ياك غنمشيو لهاد لابورن بحال درت بحال هكا ونرجع من هاد لابوبين الثانيه عاد النوتر هنا شتي عاد النوتر هذا هو النوتر البوان نوتر. دونك اشنو عندي تماك عندي في ا 1 وعندي في بي 2 عندي في بي 2 ها هي ولا طونسيون هنايا بالنسبه لهاد الفاز غادي نجرها شويه لهي باش تبان ولا طونسيون في ا هي لا طونسيون بين هاد ا مع ان. دونك عندي هنا نعاود نرسم هادي باش تبان مزيان. عندي هاد لابورن هي هادي هاد المره هاد ان نديرها لهي فهمتي هاد لابورن هادي هذا البوان ام نسميه مثلا البوان ام عاد النوتر هنا. دونك هنا شنو عندي هنا لابورن ا عندي هنايا في ا 1 عندي هنا في بي 2 ولا طونسيون هاد لا طونسيون في ا هي ياش هي هادي في ا هي هادي. الوغ بالنسبه ل في ا شحال كتساوي دابا دونك غتبان لنا كتساوي في ا 1 اون كومبلكس. ضروري خص دير اون كومبلكس هنايا ولا لي فيكتور علاش تو سامبلومون باسكو في ا 1 و في بي 2 هادو راهم ديفازيان هذا اون فاز مع في ا وهذا اون فاز مع في بي. ملي تيكون ديفازاج ما عندك الحل الا تستعمل لا ميثود دي نومبر كومبلكس ولا ميثود فيكتوريال. دونك في ا 1 موا في بي 2 حتى لهنا مزيان اشنو كيساوي هنايا في ا 1 شوفوا مزيان عندي هنا هادو اللي ديجا اون ديجا ديتيرميني لي زيكواسيون كولون. في 1 شحال كيساوي دونك عندي في ا minuscule attention simple secondaire égale v a 1 je la remplace par n2 sur n1 fois v1 moins n2 sur n1 fois vb2 ياكم كومبلكس شنو كندير غير vb وغادي نعمل ب n2 sur n1 va égale n2 sur n1 va en complexe le complexe ديال vb. هاد va moins vb شنو هي سي اون طونسيون سامبل دونك هادو دي طونسيون سامبل ولكن في ا موان في بي هي طونسيون بين ا و بي هي هادي راه هي هادي هاد لا طونسيون هادي هي يو ا بي اللي كتساوي في ا موان في بي. دونك ايكال
égale une 2 sur N1 fois UAB. دابا هنا مزيان لقينا في ا ايكال ان 2 سور ان 1 فوا اي ا بي. غادي نجي نرومبلاسيها هنا، دونك غادي نجي نرومبلاسيها تما. هادي اللي كتساوي ان 2 سور ان 1 غادي نرومبلاسيها هنا، دونك ايكال راسين 3 في ا يا ان 2 سور ان 1 فوا يو ا بي سور يو ا بي. اشنو كان هادي مشات، هادي راها اي ا بي غتمشي، شنو غيبقى لنا؟ غيبقى لنا راسين 3 ان 2 سور ان 1، غيبقى لنا ام. دونك ام غادي يكون فينالمون كيساوي راسين 3 ان 2 سور ان 1. دونك هكا مزيان حتى لهنا راه دونك في المونتاج زيكزاك راه في الكوبلاج زيكزاك غادي تلقى رابور اون فونكسيون دو نومبر دو سبير هكا عقلوا عليها. دونك هذا الرابور دو ترانسفورماسيون ساهل بالنسبه لي نومبر. الا عندك لي فالور افيكاس، الا عطوك لي فالور افيكاس، الا عطوك لي فالور افيكاس ماشي الفالور افيكاس يعني لا طونسيون نومينال في السكوندير، طونسيون افيد في السكوندير، طونسيون ميزوري افيد في السكوندير، وهذه لا فالور نومينال. الا عطوك راه غادي تحسبهم لي فالور افيكاس. الا عطوك لو نومبر دو سبير راه تحسب لي نومبر دو سبير. حتى لهنا مزيانه. دونك باقي لنا غنمشيو نصايبوا الدياغرام فيكتوريال. الدياغرام فيكتوريال جي ديجا ديتيرميني هاد لي طونسيون او بارون دو شاك غولمون، حيت الدياغرام فيكتوريال الا ما بديتيش بلي طونسيون ما خرجتيش لي طونسيون هما صحاح او بارون دو شاك غولمون، خصك تخرج لي طونسيون غادي تغلط في الدياغرام فيكتوريال. دونك باش ضروري كنخرج لي طونسيون اللي كاينين في او بارون دو شاك غولمون، وكنعرف ديك الساعه كنقول بلي في ا 1 غتكون اون فاز مع في ا. هادو كاملين هاد جوج في ا 1 مع في ا 2 اون فاز افيك في ا. دونك بالنسبه باش نطراسي الدياغرام فيكتوريال عاوتاني كنخدم نفس لا ميثود. بالنسبه للدياغرام فيكتوريال عندي لي طونسيون في البريمير في ا في بي في سي كونستيتي ان سيستيم تريفازي ديكالي دان انغل دو بي سي 3، وهذه في 12 4 وهنا 8 بيناتهم 4 بعد السوايع. الطراسيون بالمنقله راه ماشي ديما غيتعطاك مثلا راه الا ما مطراسينش. المهم شوف انت شنو غادي شنو عندي هنا شنو غنديرو دابا. ايوا بالنسبه خصني نطراسي لي طونسيون، نخرج لي طونسيون كاملين، خصني نخرج لي طونسيون كاملين. بالنسبه لهاد في ا راه قلنا شنو كتساوي في ا 1 موان في بي 2، راه ديجا بيناها هنا في ا 1 موان في بي 2. لا بالنسبه لا طونسيون سامبل خصني نكتبهم. بالنسبه للطونسيون غادي نكتبهم هنا. عندي في ا شحال كتساوي، ولا نخدمو بلي فيكتور نخدمو بلي فيكتور باش حيت غنطراسي ديغرام فيكتوريال. في ا فيكتور ديال في ا شحال كيساوي في ا 1 موان في بي 2 مزيان. و في بي طونسيون سامبل، في بي هي لا طونسيون بين النوتر وبين هاد البوان بي، داكوغ. وكاينين بين النوتر كاين هاد لابوبين هادي وهاد لابوبين هادي. دونك في بي غادي يكون في بي 1 égal à VB1 moins VC2. La tension au bord de la bobine est VC2. La même chose pour la dernière tension. Bin neutre ou bin C. Bin neutre ou C. شنو كاين؟ غنمشيو من كندوزو في هاد لابوبين كندوزو في هادي حتى هي عاد نمشيو للنوتر. دونك كتلقى لا tension le potentiel à ce point C moins le potentiel au neutre شحال كيساوي VC1 moins VA2. بنفس الطريقه اللي بينت بها في الاول VA. دونك VC égal à VC1 moins VA2. هادو ساهلين مزيان. ملي تيكونوا عندي يعني باش نطراسي VA خصني نطراسي VA1 ونطراسي VB2. VA1 كي دايره باش VA1 كيفاش دايره VA1 هي هذه اون فاز افيك VA اون فاز افيك VA تتكون اون فاز. لا ميم بالنسبه ل VB1 اون فاز افيك VB. هذه VB1 اون فاز افيك VB. VC1 اون فاز افيك VC. هادو باش لي كونديسيون باش ريسبكتي بور تراسي VA1 VB1 في ستراسيهم كاملين. وباش نطراسي هاد لا طونسيون هادي موان VB2 حيت باش نطراسي VA خصني نطراسي هادي ونطراسي موان VB2 حيت هادي شنو هي VA1 بليس واحد الفيكتور اخر اللي هو ياش موان في بي 2 هاد الفيكتور موان في بي 2
كي داير VB2 il est en phase avec VB ولكن دونك موان VB2 غيولي اون اوبوزيسيون دو فاز افيك VB فهمتي ما غيكونش اون فاز هي VB بحال دايره بحال هكا ما يكونش اون فاز معاه دونك لي كونديسيون لي اريسبكت شنو هما بالنسبه لهادو بالنسبه لهاد لا طونسيون موان VB2 هادو بالنسبه للاولين هادو بالنسبه للاولين بالنسبه للثانيين موان VB2 شحال كيساوي il est en opposition de phase بالنسبه en opposition de phase avec هنايا avec VB moins VC2 en opposition de phase avec ها هو moins VC en opposition de phase avec VC moins VA2 هذا VA2 en phase avec VA donc moins VA2 en opposition de phase avec VA حتى لهنا مزيان يعني عرفت كيفاش نطراسي حتى لهنا هادو هما لي كونديسيون ا ريسبكتي باش نطراسي دوك لي طونسيون هادو غنطراسيهم اون فاز مع هادو غنطراسيهم اون اوبوزيسيون دو فاز مع هادو صافي هادشي اللي كاين دونك غادي نطراسي في الاول دوك لي في ا بالنسبه لهادو في ا 1 اون فاز افيك في ا راه باين ها هو يعني غادي تراسيه ديريكت ما فيه حتى شي حاجه يعني هذا هو هذا داكوغ دونك وعندي هذا هو في ا 1 موان في بي 2 خصني موان في بي 2 موان في بي 2 اون اوبوزيسيون دو فاز افيك في بي فين هي في بي هي هذه دونك اون اوبوزيسيون دو فاز غيكون العكس ديالو يعني اون اوبوزيسيون دو فاز هذا غادي ل4 هذا غيمشي ل 10 دونك غادي يكون موان في بي 2 داير بحال هكا انا ما غاديش نطراسيه من لوريجين il vaut mieux طراسيه في ليكستريميتي ديال في ا 1 حيت غنبغي نجمعو معاه من بعد باش نلقاه في ا داكوغ من الاحسن نطراسيه من ليكستريميتي ديال في ا حيت غنجمعو معاه دونك عوض ما ندير بحال هكا ندير بحال هكا راه الميم ديريكسيون الفيكتور الميم ديال ما يبدلش الديريكسيون عوض ما يمشي من هنا لهي يمشي من هنا ل 11 من هاد الاكستريميتي حتى لهي دونك هذا هو ياش هذا هو في موان في بي 2 موان في بي 2 فيكتور ديالو اللي غادي يكون اون اوبوزيسيون دو فاز اون اوبوزيسيون دو فاز مع في بي ملي غادي نطراسي هادو صافي ديك الساعه غندير لا سوم ملي غندير لا سوم ها هو هي في ا موان في بي 2 هي دونك في ا هي هذه هي في ا attention simple au secondaire la même chose pour VB VB1 moins VC2 الا بغيتي دير نفس الميثود اولا بغيتي ديرها ديريكت سميتو الا جا هذا في 11 VB غيجي ديريكت في 3 و سي غادي يجي يعني غتزيد 4 سينو ندير لا ميثود باش ما تخربقش دونك غنديرو حنا لا ميثود باش دونك بالنسبه ل VB1 moins VC2 VB1 en phase avec VB ها هي VB ها هي VB1 en phase avec VB moins VC2 moins VC2 راه il est en phase avec VC ها هي VC دونك غادي تراسي هنايا غيمشي للجوج ولكن ما تراسي في لوريجين كما درنا لهذا غنطراسي في ليكستريميتي باش نجمعو معاه ملي كتراسي في ليكستريميتي غادي يجي بحال هكا يعني اون اوبوزيسيون دو فاز لا يعني بيناتهم هذا هو موان في سي موان في سي 2 داكوغ كنكمل تماك لا سوم هذا في بي راه في بي موان في سي هذه هي في بي اللي قلنا غتجي في 3 ديريكت حيت بيناتهم 120 دوغري هذه هي في بي مينيسكول طونسيون سامبل او سكوندير ملي غادي ترسم هذا المهم نكملوا هذا في بي 1 باش نطراسيو في سي 1 في سي ايكال في سي 1 موان في ا 2 هي في سي 1 راه الى اون فاز افيك في سي غنطراسي في سي 1 هنا في سي 1 وغادي نجمع معها موان في ا 2 موان في ا 2 هو اون فاز اون اوبوزيسيون دو فاز افيك في ا ها هو في ا اون اوبوزيسيون دو فاز ولكن ما نطراسيش عاوتاني هنا غنطراسي هنايا باش ندير لا سوم باش تكون ساهله لا سوم دونك هذا هو موان في ا 2
فيكتور ديال موان في ا 2. دونك غادي تدير لا سوم، هذه هي في سي، غتجي في 7 بليس 4 11، هذه بليس 4 يعني 4 تسوايع يعني 3 بليس 4 ديما بيناتهم 4. دونك هذه هي في سي فيكتور. ديما كندير لي فيكتور، ما تنساش لي فيكتور، راه ماشي لي طونسيون هادو. دابا الدياغرام فيكتوريال كنخدمو حنايا. ملي صافي هذا هو الدياغرام فيكتوريال، راه تيبان لك زيكزاك تلقى فيه جوج لا سوم ديال جوج لي طونسيون اكسيتيرا تيبان لك. دونك هذا هو الدياغرام فيكتوريال. ملي كنحددو تيبقى لي نحدد الانديس ار. ملي كنحدد الدياغرام فيكتوريال ديك الساعه باينه راه قلنا في ا راه كناخذوها في ا كناخذوها بحال ليغوي ديال لي مينوت، و في ا مينيسكول ديال لي زور، وكتشوف شحال الساعه. دونك راه 11. دونك اي ايغال نكتبوها هنا. دونك اي ايغال 11، اولا كتحسبها بداك تيتا اللي هو الديفازاج من في ا حتى في ا ماجيسكول، هذا هو تيتا. هذاك تيتا اللي هو الديفازاج بين في ا فيغ في بوتي ا، هاد لي فيكتور هادو يساوي 330 دوغري. دونك 330 دوغري سور 30 دوغري، وهذه هي ايغال 11. ديما وهذه هي لا ميثود اللي كندير بالنسبه للانديس. لقينا 11. لا ديزينياسيون، بقات لا ديزينياسيون. بالنسبه لا ديزينياسيون عندي ايطوال، عندي زيكزاك، عندي الهوتونسيون. دونك ماجيسكول غندير ايغريك. دونك لا ديزينياسيون غتكون غرون ايغريك ايطوال زي بوتي زد زد مينيسكول، و لانديس اورير 11. الا كان نوتر سورتي في لابلاكا بورن كنزيد ان قبل هاد 11. دونك هذه هي هذا لانديس اورير، وهذا هذه لا ديزينياسيون. اشنو بقى لنا؟ لانتيغي دو كوبلاج زيكزاك. شنو هو لانتيغي ديال الكوبلاج؟ علاش كنديروا هذا الكوبلاج زيكزاك؟ لانتيغي ديالو هو ملي تيكون عندنا باغ اكزومبل ترانسفورماتور تي اليمونتي شي انستالاسيون ديزيكيليبري. ملي تي اليمونتي شي انستالاسيون ديزيكيليبري، لو كورون اون ليني مثلا في لا بروميير ليني هاد اي 1 ديفيرون دو اي 2، المهم تيكون لو كورون في النوتر. مثلا تيكون هذاك لو كورون في النوتر اي ان. الا كان داك لو كورون في النوتر اي ان، داك لو كورون تيكون الا كان اكبر من 10% ديال لو كورون اون ليني في لا ليني، هذا الكورون في لاني تما كيستعملوا كيستعملوا الكوبلاج زيكزاك في السكوندير. علاش؟ بور بارطاجي لو ديزيكيليبر. على باش نقصوا من هذاك لو ديزيكيليبر كنديروا هاد زيكزاك هذا. علاش؟ حيت الا داك لو كورون اللي غيكون في لا ليني هنايا كيتبارطاجا سور لي فاز. شتي هذه لا بروميير لين مثلا كيدوز واحد شويه من وواحد شويه غادي يدوز لهاد لابوبين هادي، وهاد لابوبين راه غادي يعني راه كاينه في لا دوزيام كولون. عاوتاني لا ميم شوز بالنسبه للكورون اللي جاي هنايا غادي يدوز في هاد لابوبين. دونك عنده علاقه بهاد الكورون في لا تروازيام لين في البريمير. دونك تما كيتبارطاجا الديزيكيليبر بحال داك لو كورون، يعني كيتبارطاجا يعني كتبارطاجا سور لي تروا لين بور غوميديو بروبليم دو ديزيكيليبر. هذا هو وكان بزاف الا كان الكورون في النوتر اكبر من 10% ديال الكورون في النوتر. الا كان ديزيكيليبر تري امبورطون، الا كان ديزيكيليبر تري امبورطون. لانكونفينيون بالنسبه لانكونفينيون راه باين. دونك استعملنا هنايا اندوس ماشي بحال وعطينا غير الرابور شحال راسي نديرو اندوسير. بالنسبه لهذا راه يعني كتضيع فيه بزاف ديال الكويفر، لي زونغولمون. دونك ما كاين ماشي ايكونوميك. دونك لانكونفينيون هو لو كو الي تري زولفي وندوبل لي زونغولمون لي با ايكونوميك او نيفو دو كويفر. هادشي اللي كاين في الترانسفورماتور تري فازي كوبلي ايطوال زيكزاك. باقي واحد الحاجه اخرى نشير ليها مزيان ناخذوها. الا عندك مثلا شي ترانسفورماتور تي اليمونتي بحال هاد ليكزومبل هذا، شي ترانسفورماتور تي اليمونتي واحد لانستالاسيون وبغينا نديرو لو شوا. الا بغينا نديرو لو شوا يعني كومون شوازير ان ترانسفورماتور تريفازي. بور شوازير لو ترانسفورماتور تريفازي كنشوف على حساب لا بويسونس ابارونت، على حساب لا بويسونس ابارونت. كل ترانسفور راه عنده البويسونس ابارونت. كاين اللي عنده 50 100 106 كافيا كيلو فولت. شنو كنديرو؟ اول حاجه كتحسب لانستالاسيون شحال لا بويسونس ابارونت ديالها، شحال هذه انستالاسيون تريفازي ياك. غادي نشوفوا حنايا غادي نحسبوا ماشي مشكل. غنديروا هاد لا بارتي واخا هي حيت مهم هاد لو شوا ديال الترانسفورماتور. عندي هاد لانستالاسيون كتاليمونطا سكوندي دو ترانسفورماتور عطيها لاتونسيون اي 2 400. غنحسبوا لا بويسونس ابارونت تماك غنلقاو فيها هي اي 2 راسين 3 حيت تريفازي فوا اي 2 شحال راسين 3 فوا 400 فوا لو كورون اي 2 هو 105. نشوفوا شحال عطينا هاد. دونك عندنا
72 سي لا كيلو فولت امبير. كنجيو الدياغرام، كنشوف الكتالوج ديال لو شوا، كنشوف الى واحد عنده ديك يعني واحد لا بويسونس كبر من ديك 72. غادي نقول لك فيها عندي 50 ما غاديش ماشي كونفونابل، عندي 100 دونك 100 هو اللي كونفونابل. كنختاروا لا بويسونس ابارونت immédiatement supérieure. Donc la puissance nominale du transformateur à choisir pour alimenter هاد l'installation هذه هي 100 kVA. كنشوازي la puissance apparente immédiatement supérieure. وهادشي اللي كاين في هاد الترانسفورماتور.